تقريبا شي كيلو ونص باذنجان طهونا بهالمرحلة. رح نستخدمه هلأ كطبقة ضمن الطنجرة ليعطي شكل حلو وجميل. مثل ما شايفين حطينا سمنة، قطعنا الباذنجان هون وحطيناه عن القلي، وهون نقعنا الرز وغسلناه، بنحط بعض البهارات والملح، وهلأ منسلق صدورة الدجاج. وبعد ما سلقنا اللحم منقطع الدجاج بهالأشكال الصغيرة حسب الرغبة، وفيكم تحطوا طبقة الباذنجان، طبقة الأرز، طبقة الدجاج، ومنضيف الرز، وهون منغطي جميع الفراغات. وهلأ من المرق يلي سلقنا فيه الدجاج رح نسقي المقلوبة بالمرقة يلي سلقنا الدجاج فيها. وهيك تقريبا اصبحت ممتازة. بنشوف مستوى المي على الاصبع، بس تغلي وتصير بهالشكل وتوصل لهالمرحلة، هيك بكون تمام. منغطيها ومنتركها تقريبا لمدة ربع ساعة، لانه بس بدنا الرز يستوي، لانه كل شي مستوي. طبعا على نار هادية. وبعد ما استوت قمنا قلبنا الطنجرة ومنتركها بس دقيقتين بهالشكل، وهيدي هي النتيجة. ما شاء الله جذابة للغاية، شي يسر وبيشهي القلب. وهي المرحلة يلي منحبها جميعا، وهاي بالواقع عز شيء. منقلي القلوبات شوية لوز وفستق لحتى يصيروا شقر. وهلا صوت الطشة بياخذ العقل ما شاء الله، بعتقد ما في اطيب من هيك، وهي اطيب مقلوبة بالكون، واكيد صحة وعافية. اكتبوا لي بالتعليقات شو بدكن طبخات.